السلام عليكم، أنا صديقتكم رفيف. عندي سؤال: ماذا نفعل قبل الصلاة؟ أحسنتم، نتوضأ. قال الله تعالى: والله يحب المطهرين. دعونا نتعلم صفة الوضوء. هيا. أولا أقول بسم الله. ثانيا أغسل كفي 3 مرات. ثالثا أتمضمض وأستنشق 3 مرات. رابعا أغسل وجهي 3 مرات. خامسا أغسل يدي من أطراف الأصابع إلى المرفقين. ثلاث مرات. سادسا أمسح رأسي مع أذني مرة واحدة. سابعا أغسل رجلي إلى الكعبين. ثلاث مرات. خلصنا من الوضوء، يلا نقول الدعاء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عليه عبده ورسوله.